السلام عليكم ورحمة الله، كيفكم شباب؟ إن شاء الله تكونوا بخير. معكم محسن مقداد. اليوم لكم عندي مقطع ببجي نار. نزلنا خريطة ميرامار أنا والشباب، حرقنا الطيارة حرق، ما توقعت يكون بهالقوة. ظلينا نتكاتل على الكلات، ما بدي أحرق عليكم المقطع، فحبيت يكون أول مقطع بالقناة. لا تنسونا من ال like، وإذا مو مشترك اشترك وفعل الجرس حتى يصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ليز لا حيلة عناء. لا لازم معك سلاح زيادة؟ معي معي معي. خلص لك. واحد. اشتغل راح يشيلني. كان وراك. خابطيني. ال bot حدا قتله؟ ما ظلش رصاص. ما في عالم. هذا الهزيمة معوش اشي. بيقولوا. مستحيل bot يا زلمة، loot loot 10 لاعبين. انا بقول لك ما معيش لا دم ولا ذخيرة. ايش هم قدام بعد. سمارة. خلك ماشي ماشي على الخط اللي وراي، راح تزت ذخيرة خضراء. يلا زدت. شو قلت؟ قلت من اثنين؟ ايش؟ تمام. يلا وراك انا. والله كل. سمارة. يا اوف. وين؟ ما بعرفش. تعال تعال. يلا. وين الدرج تبع العايدة؟ ورانا كانه ورانا. ايوه ايوه ورانا ورانا. Enemies ahead. لمحت حدا بهي الجهة. لا لا من ورانا هو يا سمارة. الحين لقى خطية قبل. Enemies ahead. لا مش من هالاتجاه كان. Enemies ahead. Enemies ahead. هون ورا شفته. ايش؟ ما قلت لك في حدا هون، بس هذا bot كان. وين؟ Enemies ahead. دخن. فنشته ولا؟ في حدا معه؟ والله في تعال ناس. نشوف. بس بس وقف وقف. وينهم؟ في سيارة ماشية بشارع بيكادو. هناك. Enemies ahead. باص ظل طالع يم السان مارتن. هذا معه scope زيادة. في صوت قواس من فوق يا شباب. Enemies ahead. Enemies ahead. يا جماعة الباص بش علي. هذا هو، هذا هو نزل من الباص. اخ ما تشيلوا الزون. اي ها هو قدامي. اكل واحدة headshot. اكل الثانية، اكل الثانية. تعال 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 خلينا نبش. ورا التلة هون. Enemies ahead. ورا التلة اللي حطيت عليها هنا. قاعدين؟ في طيب اطلع. والله بعيدين هذول يا زلمة. عرفني اشارته كانت هون. فكرهم قريبين يا زلمة. واحد knock، ظل الثاني. تعالوا تعالوا تعالوا. بدنا نلحقك. شوف مين. خالصين. لا هذاك واحد، هذاك واحد. اقعد لك. عشت. لا لا ال team هذا شيء خلصته، دخل سوا يعني. والله لك عاملينها bot معقول؟ لحاله. ممكن يكون عامل معه. شوف ابن حرام كان يجرد علي ب scope 8 وانا يجرد علي ب scope 4. ليش هيك ال ping صار محسن؟ من التلة. وين؟ ما بعرفش بالضبط وين. أربعكم وينه؟ أربعكم. Enemies ahead. 50 نازلين يلا. وين؟ Enemies ahead. Enemies ahead. لا لا Enemies مش ahead. هون، ضرب من وراي. سيارة جاية لعندي. سيارة سيارة. لازمة انت بدك تغدرهم بلازمة مهمتك، هم بيقوسوا علينا قاعدين. اوه بقول لك انبطح. في ناس من وراي عم تضربني يا جماعة، في ناس من وراي شلختني. اللي من وراي هم اللي يردوني. غطوا علي يا شباب. عم نغطي عليك بس ما احناش عارفين وين هم. وراك؟ من على التل من ورا. شوفوا ترى انه وقت واحد منهم. بس الناس بس لحالك يا شيخ. شلتهم خلصت عليهم؟ شو مكمبرين بالعشب؟ شوف انا عايشوا دقيقة ولا لحقت. خالصين. يا كفو، بس ولا جاني كل عيشوا. بس في اللي على التلة يا جماعة. لازم كانه ما حداش قوسنا على التلة، انا ما شفتش حدا قوس. لا لا دمجني لولاهم انا كنت بكفر. تعال شوف هون في. ديروا بالكم ال red zone. في سيارة غلط Enemies او ahead. يمكن جيتكم. Enemies ahead. ما بقول لكم كان يضربني يعني، حتى بس بعدنا ما عاد طلع صوت صوت رمي، يعني دليل انه قربت سكات مع الميني كان نقف لك نقف. يعني تقريبا من تجاه ال NW. بس ما خلونا نطلع لهم. صاروا يرموا علي فهربت فيها. والله في آلية من الجبهة. لا محمد. رايح اجيب. كأنها بال zone دقتنا. قديش معك كلات محسن؟ شوي. هسا ما في صوت اطلاق عندي. هي 10 يدقها. لا عليك؟ تمام. وين هو؟ انزل. راح يفجروا السيارة. وين وراك؟ والله ما بعرف نجوز. عم يضرب من بعيد. ما هو VSS بجوز يكون جنبينا كمان. لا لا مش VSS، يعني سامع صوت اطلاق. وين اي من اي اتجاه طلع لك يا بلازما؟ قبالي قبالي على 305، بس هو ما هو شايفني. إيه لا انا اخت ال red zone باجري. هذا هكر. والله ممكن. عم يلعب علينا ما عم يقوس. شلون درت، شلون درت الفترة واطلع؟ هذا السؤال. انا اضرب على السيارة. هذا طبعا. بين القوات من وين؟ شفته. شفتوه؟ اعطي enemy. انه من هي الجهة، من جهة الجبل، من جهة الجبل. ضربه بطل يعرف. بس وين من جهة الجبل؟ هذا مقلتش بشي مكان. لا يكون في glitch الجبل بعد ولا نظفوه؟ لا نظفوه، بس كان رجع اضطر شي glitch عاد الله. سيدي هذا يا هكر طاير لفوق يا مقلتش بشي مكان. طيب تخبوا، شوف شو الوضع. ولا صعب. شفتوه يعني انت حتى قوست؟ لا لا لا، يعني طاب سلاحي وبتحرك بسرعة. راح اغدره من ورا يا ابو Enemies كمية. ahead. شفتوه؟ لا لا. اسمعوا ضلكم لفوق، ضلكم لفوق. صرت ورا شفته شفته شفت خالص. الكبر اللي صرت اعملها. هكر. حط لي اعطي enemy، اعطي enemy. Enemies ahead. هكر هكر هذا هو. شفته. اكل واحد. شيخ. وين شلون بدك تطلع له هذا يعني البلازما يعني يا حبيبي؟ يعني فتلتي راحت على الفاضي. هذا راح يموت هو هكر. معلق فوق. Enemies ahead. Enemies ahead. هون هو. هكر. معقول؟ شفت لمعة الرصاصة وهي طالعة. ايه يا ابن الحرام، بقى عندنا درجات سيارة. خليني نجرب على الملعب. هون. Enemies ahead. Enemies ahead. شو بلازما وصلت له؟ والله لي ساعة بحاول. وين؟ هكر، هكر. طول enemy بالضبط. محل ما كنت واقف. حط لي enemy. شباب طلوا لعندي. Enemies ahead. Ahead. ايه عندك تماما محل ما انت واقف. وين؟ شفتني وين وصلت؟ بس والله ما شفته. هذاك بين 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 بين. نفس المكان؟ آه. طب Enemies فتلتي. ahead. ضربت الأول، ضربت الثاني، طلعت طلقة. هم اثنين؟ انا ضربت واحد طلقة براسه. شو وين مقلت شي؟ Enemies ahead. Enemies ahead. Enemies ahead. هون بالضبط يا شباب، هون بالضبط. راسك طلع. توني كنت Enemies أدري شو ahead. شفته. هكرات هكرات يا اخي. جاهم ها الزوم. هناك يا شباب، ها هو. Enemies ahead. هذا ال zone. أول مرة ال zone بتفيدنا. مو اكلوا خرا هذول يا حرام. جوز معهم وين طبية. بعدهم بالجرف جوا؟ لا لا طلعوا على اليسار من الجهة هاي Enemies طلعوا. ahead. راح اضرب يم الشجرة. سمرة دير بالك. هذاك شفته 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 خلص. Enemy enemy. اثنين هم. Enemies ahead. Enemies ahead. اثنين. يلا بتشوف. ثلاثة. لا لا ثلاثة. مات واحد منهم. دخن في واحد دخن. ايه ظل اثنين عند الدخانية. هاي knock، هاي knock. هم وين بيسمعوا؟ Enemies ahead. بالدخانية بالدخانية. Enemies ahead. في واحد منهم knock. زعما شلون وصلوا لهون الكلاب؟ حرام. قنبلة. قنابل. اوف، مين اللي بدمج؟ خالصين. اوه shit. بسرعة بسرعة على ال zone. اوف ال zone، ولا تلوت ولا تلوت. مين اللي عند الحصان هذيك؟ شيخ بسرعة بسرعة على ال zone. يلا تلحق. هاي ال zone الأخيرة كثير كثير قوية. بالفعل. هذاك هو. هذا عم برد النار. شفته. حرام، كفو محسن. في واحد جنبه. هاي. فاتوا على الغرفة. لا لا، ورا الغرفة راح يعيش طول. طول بالك، زتيت قنابل اللي لا ورا تصير. الصندوق شو صار فيه يا شباب؟ كأنه بعده. أنا لك واحد. ايش خلصين؟ كفو يا ويلاه. هسا بدنا نجمع الكلات معلم. كفو. كفو. مليان جرد مليان. كفو. هذا ال game اللي ما بتكرر يا معلم والله.